السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الإخوان، نتمنى إن شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وبصحة جيدة وبالصحة والراحة. الحرارة المرتفعة، اللهم بارك وزيد في ذلك. بغينا نولعكم الإخوان معنا. أول حاجة بالنسبة للفريخات الإخوان، كنا تعرضنا عليهم في ال traitement ديال السوسه، وانتم كما كتشوفوا الاخوان تقبات لهم جنيحات قبل ما نضربهم داك النهار بالدواء، تقبات لهم جنيحات. ماشي مشكل الاخوان، هاد الريشات هادو غير ما يكبروا الريش الاخر مازال الحال تبارك الله. حنا ما كنلعبوا حتى شهر واحد، نقدر نتف لهم دوك الريشات اللي فيهم السوسه، هما هادو الاولى كلاتهم السوسه، ولكن ماشي مشكل. بالنسبة للاخوان نولعكم ان شاء الله في الحميمات، حميمات ديال حميمات البكارة، اللهم بارك. شوف تبارك الله على جنيحات كي دايرين. بالنسبة للاخوان الخدمة ديال هاد الجنيحات الاخوان راه جوج الاخوان. بالنسبة للاخوان لهاد الحمامات هادو، الام ديال هاد الحمامات هادو لعبه ولاد جرار، دايرة التاسعة في الاتحاد، 600 والصرف و 640 و 650 و 660. المهم شحال عاطياني انا هنا الله اعلم، انا ما عطيتونيش الدبلوم ديال الاتحاد. والمساخط هاد الوالدين، هاد المساخط الوالدين ديال الاتحاد، ودبستو مع الرئيس ديال الجمعية ديالي انا، جداكم ليا انا ديتو les diplômes. اخوان كنت قلبت على الدبلوم ديال هاد الحمامة هادي ما لقيتوش، دموال هاد الحمامة هادي ما لقيتوش، كاين ماشي مشكل. الحمامة خليتها انا للانتاج، حيت هاد الحمامة مين هادو عندي وحده لعبه ايتباها مع الاسماعيلية في 2014، وعندي الاخرين لاعبين في 2017، ثلاثة لاعبين في 2017 تبارك الله. وعندي وحده الاسبيجو 5 من 5 demi-fond، quatrième في الجمعية، و10 واقيلا في الاتحاد ولا 11 في الاتحاد، حتى هي داو لنا الدبلوم ديالها. هاي خذوه ماشي مشكل، هاي خذوه دابا نتحاسبوا ان شاء الله عليها السي كوريك، راك عارف الهضرة عليك. المهم بالنسبة الاخوان، هذه هي بنت هذيك اللي لعبه ولاد جرار، دايرة quatrième مع السطلي ولد السبيريت مع السحابيه اللي لعبه 900. خلاص جدات هادي لعبه 900، وجدة هادي لعبت 800، راه وصلت 800 حتى المكناس وعكل، لعبت 800. والام ديال هادي لعبه 640 650 حتى 600 وشي، المهم شحال عاطيه انا الله اعلم. بالنسبة للاب ديال هادي ما لعب حتى شي مطلق، ولكن خوتو لاعبين 600 والصرف déclaration 900، اللهم بارك. وحنا دابا خرجنا هاد la ligne هادي، حيت لقينا فيها الخفة، والرطوبيه الاخوان دريش، والخدمات الجنحين الاخوان. خدمات الجنحين شي حاجة خيالية الاخوان. بالنسبة للاخوان راه هذا هو الحمام القديم، حنا لاقيناه وغنلعبوا به عاوتاني. هذا هو الحمام القديم اللي كيعزيز عليه الحرارة وعزيز عليه الكوارث والطول، طول la pointe، الطول من 300 تيبدا déclarer تبارك الله. وداك الشيء كلشي مع تيسير الله الاخوان. حنايا خلاص هذه خرجات لبوها وجدها العينين بويض تبارك الله، ال cercle مسارجي مزيان، الام ديالها خلاص عينين ارضم، اللهم بارك. بنت خالت هادي دايرة 1140 كيلومتر، لعبه العام الاول صخور رحامنه، والعام الثاني صخور رحامنه ومهزوزه بصخور رحامنه البوكرة عفاس deuxième. تحياتي تا لداك السيد تا هو اللي دا ديك الحمامة، لا سمع هاد الفيديو تا هو يتفكرنا ما ينساناش، الله يجازيه بالخير. هكا تيكونوا الرجال. اللهم بارك. وهذه التوليعه الصباحية الاخوان مع اخوكم مكرامان، اللهم يسر ولا تعسر. وبالنسبة للاخوان، الحمام اللي كنلعبوا به المسافة وكنلعبوا به الكوارث تيخصو يكون خفيف الاخوان، باش ما يتقلش عليه الوزن ديالو ويكون مجرب، واخا راه حتى شي حمامه ما تعول عليها، تقدر تلعب لك هذا العام والعام الجاي تقدر تطلقها تمشي لك في الدوره، غير في الدورة تمشي لك. سبحان الله الاخوان. بالنسبة للاخوان كما كتشوفوا معايا، الاصل ديال هادو، هادي حناهم هي ديك الشيبانيه 2011 الصبليونيه، هي حنين هادو. سبحان الله، هي اللي فيها الريشة بيضاء، خرجت لها سبحان الله هاد الفرخه هادي والضفار بويض، اللهم بارك. بالنسبة للاخوان هادو نقدر نلعب بيهم، ولكني بالنسبة لهادو الاخوان هادو خوتهم ما درتهمش الاخوان في الشماشه حيت شوية قاصحين، خليتهم غير في السطح والحمد لله جاب الله التيسير وكرو. هادو خوتهم تبارك الله، جنيحات موس خفا تبارك الله، خفافين، la condition physique تبارك الله، اللهم بارك. هادو خرجوا لحناهم السحابيه اللي لعبت 900، لعبت 900 والالف الاخوان، 900 مديكلاريه لا غد ليه الصباح واقيلا ولا مديكلاريه بالليل، والالف الاخوان صيفطتها من بعد سيمانه، صيفطتها لسماره الالف، ما جاتني على عام، كانت واقيلا كانت مشدودة قريبه، ولكن ما كانتش كتجاوج مع الذكورة حيت ال mot de passe ديالها كان عندي. تبارك الله هادو الاخوان خرجوا جوج فريخات حناهم، هادو لا خرجوا في العينين حمر مصارجين ان شاء الله، غادي نخليوهم باش نخليو السلالة الاخوان، عاود نبنيو سلالة عاوتاني من اول وجديد، حيت حناهم الاخوان 2010 ومازال كتبيض بيضة، ديك البيضة ما كتلقحش واخا درنا لها ذكر صغير، العلم لله واش ما بقاش كتخصب ولا الله اعلم، واخا داك الذكر تبارك الله تيعطي البيض عامر ومازال صغير غير 2023. يا سلام يا سلام على لحم النعج والغنم، اللهم بارك. درافات الاخوان، درافات صاله والزين، ان شاء الله يكونوا خوتهم ابطال. وما هادو ان شاء الله الا سخر الله كما قلت لكم، الا خرجوا في دوك العينين اللي بغيت غادي تدريساو وغيجلسوا، غادي تدريساو وغادي يجلسوا، حيتاش عارفين الاخوان شنو فيهم. وتبارك الله كاين واحد خو، كان واحد خوهم في 2022 2021 ديك دار 5 ايام في 500 اركانه الكارثية اللي دازت كارثية، دار 5 ايام تبارك الله، برافو عليه، برافو عليه تبارك الله، حمامات في المستوى. تحياتي للخوت كاملين اللي تيتبعونا، تبارك الله عليكم.